عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتي بنينه. اليوم رجعت لكم فيديو جديد اللي بعيد على الطبخ ولكن غادي تستافدوا منه ان شاء الله يا ربي. اليوم غادي نحضر معكم 3 ديال لي بلاطو ديال الحلوى اللي كيجيو راقيين في الشكل ديالهم وكيجيو شيك وفي نفس الوقت بلمسه مغربيه. بالنسبه لي بلاطو كاينين كيتباعوا ولكن ماشي كتار، يعني ما كتلقاهمش كتار، وفي نفس الوقت يعني الثمن ديالهم تيكون غالي بزاف. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وكنتمنى نكون عند الحسن الظن ديالكم. كنبغي نشكركم على الدعم ديالكم وعلى التشجيع ديالكم وعلى لي كومونتير زوينين اللي كتخليو لي، وما تنساوش تدعموني بلي لايك ديالكم وخليكم معايا في لا فيديو حتى الاخر باش نستافدوا جميعا. غادي نحتاج هنا هادو اللي غادي نديرهم رجيلات الصينيه. عندي هنايا صباغه وعندي الكولا بانسو وعندي هاد الشرائط ديال الخشب اللي كيتباعوا موجودين، كتاخذوا يعني الشكل اللي بغيتو. وعندي هنا طرف ديال كونت بلاك. اول حاجه غادي نصبغ هاد الخشيبات. بالنسبه للصباغات يعني تصبغوا باللون اللي بغيتو دوغي ارجونتي تا في البرونز، يعني كتصبغوا باللون اللي بغيتو. صافي كنصبغهم هكا وكينشفوا دغيا، يعني ما كيتعطلوش. صافي من بعد كنقلبهم وكنصبغهم يعني بجوج ديال الجهات وكنخليهم حتى كينشفوا عاد تنخدم بهم. وفي نفس الوقت داك الطرف ديال الكونت بلاكي حتى هو غادي نصبغو من جوج جهات باش تجيني الخدمه هكا مفينيه زوينه. هو راه غادي يتغطى بمرايه ما يبقاش باين، ولكن انا بغيت الخدمه تجيني مفينيه يعني نقيقيه زوينه. صافي ملي كنسالي وكينشف كتنشف لي الصباغه مزيان، كناخذ دابا العبار ديالي اللي كنشد داك السينته وكنقادها على الطرف ديال كونت بلاكي، يعني تجي مقاده ما تجيش لا فايته لا داخله. وصافي كنقطع بالمقص، من الافضل نقطعو بالمقص باش يجينا تقطيعه فينيه زوينه. صافي هكا. ونفس الطريقه كنديرها بالنسبه للجوايه الاخرين حتى هما كنشد نفس القياس وكنقطع بالمقص. صافي غادي نشد ديك الكولا وغادي ندير البانسون وغادي ندوز عليها الطرف ديال الكونت بلاكي مزيان يعني بالكولا، ومن بعد عندي نلصقها ونبقى شاده شويه تتشد لي مزيان. بالنسبه ليا انا غادي ندير معكم هاد الاولى هادي غنديرها معكم يعني بهاد الكولا، والثانيه غادي نديرها معكم بيستولي ديال الشمع باش اللي عنده شي حاجه يقضي بها. ماشي ضروري الا ما عندكش بيستولي يعني راه ما غتصاوبيهاش. بالنسبه هاد الكولا خديتها انا من عند دروغري، كدير 10 دراهم. صافي كنخليها حتى كتنشف ومن بعد كنقلبها وكنركب لها دابا الرجيلات ديالها، كندير لهم حتى هما الكولا بهاد الطريقه. صافي من بعد ما ساليت بلاطو ديالي انا هاد الركينات هادو بغيتهم يجوني فينين زوينين، يعني درت لهم هاد لي زيستراس هكا حتى هما درت لهم الكولا وصافي كنلصقهم بهاد الطريقه. ومن بعد اخر حاجه كتبقى هي لي ديدات حتى هما اللي درت لهم الكولا وكنبرك عليهم حتى كيشدوا راسهم. اخر حاجه كتبقى هي المرايه. انا ما بغيتش نديرها باش نخدم في راحتي، خليتها هي الاخرى. دابا كندير الكولا ومن بعد كندير المرايه، يعني كتنزل بسهوله. صافي انا نزلتها وبركت عليها شي شويه وها هو بلاطو ديالنا موجود اللي كيجي رائع وكيجي فينيسيون ديالو فيني زوين، وكيجي شي حاجه عندك في الدار، شي حاجه شيك ديال تحمر الوجه. بالنسبه لهاد السينتات هادو انا خديتهم، بالنسبه ليا انا ساكنه في سلا، خديتهم من مدينه ديال سلا، يعني كيتباعوا موجودين. بالنسبه للثمن كيديروا 5 دراهم 6 دراهم الوحيده. صافي بالنسبه للبلاطو الثاني انا غادي نصاوبو بنفس الطريقه حتى هو. هو الاول صاوبته معكم بالكولا والثاني غادي نصاوبو بمسدس الشمع، يعني ماشي ضروري يكون عندكم، اللي عنده شي حاجه كيقضي بها. بالنسبه لي بلاطو ديالي انا خديت الكبير فيه 43 سنتيم على 25،
وبالنسبة للبلاطو الثاني فيه 31 على 21، وبالنسبة للبلاطو الصغير فيه 26 على 19. هذا هو القياس اللي خديت انا اللي بغيته. اللي بغى مثلا يديرهم قد يديرهم قد. انا بغيت واحد كبير، واحد موين، واحد صغير، يجي واحد في قلب واحد. صافي بهذه الطريقه. بالنسبه لهاد لي بلاطو يعني كيصلحوا غير الحلوى، المالح، شي حاجه بسيطه هكا، يعني ما كيبغيوش يفزقوا بالماء، ما كيبغيوش شي حاجه ثقيله بزاف. يعني الا عندكم غير بريد صغيور وسويني وكيسان قلال، يعني ماشي مشكل ديروهم فيهم، ولكن يعني ما تقلوهمش بزاف. صافي نفس الطريقه حتى هي درت لها فينيت الجنيبات ديالها بهذوك لي زيستراس، ولصقت لها اليدات ديالها. ودابا كندير الكولا عاد تندير المرايه باش المرايه كتثبت ما كتزعزعش. هي واخا ما ديري لاش الكولا راه ما تزعزعش، ولكن الا بغيتي تقلبي بلاطو تقدر تطيح بهذه الطريقه هذه ما كطيحش. صافي هذا هو الشكل ديال لي بلاطو ديالنا، الشكل النهائي. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، كنتمنى نكون فدتكم بهذا الفيديو هذا. بصراحه انا اول مره كنديرهم وعجبتني النتيجه، يعني كنت باغاهم كنلقاهم ثمن اللي هو غالي وما كنقدرش نشريهم. قلت لا علاش ما صاوبهمش لراسي، وصاوبتهم لراسي والنتيجه فرحتني بزاف وبغيت نشاركها معكم. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى نكون عند الحسن الظن ديالكم، وكنبغي نشكركم على الدعم ديالكم وعلى التشجيع ديالكم. واللي مازال ما تابوناش معايا تابونا معايا، وما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم اخر جديد ديالي. والسلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله يا ربي.